السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عيب بقى عرش البنجر لو في مطر، بص تلاقي كله من تحت عامل ازاي. المفروض ان احنا نمشي كله ويتقل. عامل ازاي لو اتساب هيعفن. المفروض ان احنا نمسك الأرض كلها ناخدها كده. ايه ايه كل ده لو اتساب هيعفن. المطر بتاعت امبارح دي بهدلتنا هنا. طلعنا كل البطاطين نشرناها بره عشان المية اللي كانت فيه. واحتمال يكون في مطر النهاردة برضو تاني، فربنا ييسر الحال. المفروض ان دلوقتي الساعة 12، احنا طلعنا الغنم الساعة 11. واتصلنا على راجل صاحب الأرض يجيب مكنة المية يدورها عشان نسقي الغنم، لأن البنجر محتاج مية كتير زي ما انتوا عارفين. خلصنا تقريبا 60% من الأرض. احنا جايين يوم التلات اللي فات والنهاردة التلات، يعني تقريبا كده 8 أيام. ممكن قدامنا كمان، ممكن مثلا أسبوع كمان. بصراحة البنجر مش حلو. البرسيم لو كنا خدنا برسيم في الفترة دي كان البرسيم أحسن، وكان قدامنا برسيم فعلا. كان نفس المبلغ اللي اشترينا بالبنجر كنا هنشتري بيه برسيم، وكان هيكفينا نفس المسافة، لكن الغنم كانت هتاكل في البرسيم أكتر من البنجر. فيلا كل ده على ممكن الأرض دي هي اللي مش حلو، لكن كل العرب بيقولك البنجر حلو. بس لسه هنكمل التجربة بقى وهنقول رأينا في الآخر في التجربة بالكامل إن شاء الله. أنا طالع دلوقتي على الترع عشان أدور مكنة المية، عشان المية هتيجي في القناية دي ونروي بها نروي الغنم ولا نسقي الغنم. بصراحة الله يكون في عون العرب، شغلة العرب متعبة. حكاية النوم في الطل والبرد والعيشة اللي هما فيها والمطر والكلام ده، بصراحة الله يكون في عونه.
المية يدوب بتوصل عند الغنم هناك وبنبطل المكن. لقينا شوية خشب حلوين خدناهم علشان بالليل. هنروح بقى نودي شوية الخشب دول عند الخيشة ونفك الغنم عشان تشرب. طالعة عشان تشرب. ايوه اما نوصل هتكون المية وصلت. حياة تعالي هنا اطلعي يلا. يلا خش ورا الغنم يلا. خش يلا ورا الغنم. اريا اهو. خش يا اضرب الغنم دي. اضرب الغنم دي من ادخل خليها تمشي ورا العرباوي. لا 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 امشي مع الغنم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على حضرة النبي. دي الحلية اللي انا شاريها البكرية كسرة جوز، ولدت ما شاء الله امبارح وقت المطر، قبل المطر بربع ساعة. ولدت قبل المطر بربع ساعة، ولدت خروف حلو. بس المشكلة ان هي رفضت ترضع ابنها، انا معرفش ايه السبب. وولدت وانا ما كنتش هنا، انا كنت في الشغل وهم اتصلوا عليا، معرفتش اجي غير النهارده. فبنمسكها، هما مسكوا الحلية الكبيرة النعجة رضعوا الخروف، وتاني يوم الصبح رضعوا الخروف، ولما انا جيت برضو رضعناه برضو تاني. بس المشكلة ان هي مش راضية تتعرف عليه، فانا الحل ان انا طلعتها بره وربطتها وسبت ابنها جنبها، لان كان جوه كل ما تمشي الخرفان الكباش تطلع عليها عايزة تعشرها. بس الحمد لله الحمد لله الحمد لله رضعت ابنها خلاص. بص اتعرفت عليه، كانت جوه مش راضيه ترضعه خالص. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على حضرة النبي. احنا بقالنا فترة ما كانش فيه ولادات، بقالنا تقريبا شهر ونص او شهر ونص ما فيش ولادات. دي كده فتحت وش الخير علينا ان شاء الله، بداية الخير بإذن الله. وللأسف للأسف آخر نعجة أنا شاريها طلعت فاضية. اتصلت على صاحبها قال لي والله عشر وعاملين لها سونار. بس المشكلة هو راجل محترم، يعني راجل قال لي شوف هعمل لها سونار. طلعت عشر، طلعت عشر خلاص مفيش مشكلة. طلعت فاضية هننزل من تمنها. هي أنا كنت واخدها ب10,000، فمعرفش هي تستاهل كام بقى، 8 ونص 7 ونص، معرفش. هنشوف بقى الدنيا توصل على ايه. بس الراجل محترم، يعني الراجل قال لي انا ده كده عيب شرعي في البيع ان انا اديها لك عشر وهي تطلع فاضيه، ده عيب شرعي. فان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله النعجه بتاعتي لو انت عايز ترجعها هاخدها، لو عجباك وهتاخدها على اساس ان هي فاضيه مفيش مشكله. فالراجل الحمد لله مفيش اختلاف. فده السبب ان انا اللي بيخليني اشتري من ناس معينه، لان يوم ما بشتري النعجه وبعد فتره يطلع فيه مشكله بيعترف، يعني بيقول لك خلاص مفيش مشكله عادي.
لو في عيب شرعي بعد يوم، بعد اسبوع، بعد شهر، يقول لك خلاص مفيش مشكله، العيب الشرعي ده عندي والغلط ده عندي. بص بتضربه ازاي، كان كل ما يروح عليها تضربه، دلوقتي ما طلعتها بره وربطتها بترضعه يعني الحمد لله. هو رضع منها كتير يعني، هو الحمد لله شبعان يعني. وانا هنزل لكم برضو النعجة وهي الخروف بعشرها، عشان تشوفوا انتوا تتأكدوا برضو هي كده فاضية ولا كده عشر. وبرضو كده كده احنا هنعمل لها سونار عشان ما نظلمش حد. عايزين نسمي اسم يا جماعة للنعجة دي اللي هي الكبيرة. كده في عندي 4 نعجات، اللي هما الاتنين اللي اشتريتهم والدين، والنعجة دي، والنعجة التانية اخر واحدة اللي هي طلعت فاضية. ال4 دول ملهمش اسامي. عايزين نسميهم اسامي ولا نجيب اللي هي المشابك اللي بتعلق في الودان دي ونخليهم ارقام، نسميهم ارقام، رقم 1، رقم 2، رقم 3. يلا اتحركي ارضعي شوية، ارضعي. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. ذكر. ده عرش البنجر يا شباب. بس المطر امبارح بهدله، الغنم ما بتاكلش فيه، فضلنا نقلب فيه النهارده عشان الشمس، عشان الشمس تخبطه والهوا ويتهوى كده، بس برضو الغنم كلت وشبعت، الغنم كلها نايمة. بس المطر برضو أثرت على الغنم، كانت بتاكله أحسن من كده. واتولدت امبارح في المطر وباتت بالليل برضو في عز البرد، ما دخلناش في الخص. والنهارده برضو هتبات طول الليل برضو في البرد. بقول لي العرباوي دخلها في الخص، قال لي لو دخلناها في الخص هتبرد مننا. فبقول له طب وسط الغنم والبرد، قال لي لا هيدفى وما تخافش عليه. وفعلا طلع كلامه مظبوط. النهارده ده عمرها كده، النهارده ده تاني يوم. وبسم الله ما شاء الله. انت بتتوب؟ انت بتتوبي ماشي ولا بتتوب؟ بسم الله ما شاء الله. النعجة دي حلوة بإذن الله، إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله هيكون وشها خير علينا، إن شاء الله هتجيب لنا خير بإذن الله.
طلعنا الغنم رايحين نسقيهم، ده اخر ساعة بقى عشان نرجع ايه، عشان يباتوا. الساعة دلوقتي 3:30 يعني بعد العصر. هيروحوا يشربوا مية. هري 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 يا هنا، هري هري. العرباوي اللي ماشي عند قدام الغنم ده عنده 85 سنة. بسم الله ما شاء الله، اللهم لا حسن. هري. الغنم بسم الله ما شاء الله. هري در در. بص المايه نزلت من هنا ودخلت فين. هري در در. الحمد لله لما ربطتها بره شويه وسبتها فرضعته مره واثنين وثلاثه واربعه لما هو شبعان. الحمد لله هي كده خايفه عليه، فضلت جنبه اهو بتفضل تنادى عليه. الحمد لله. والسبب ان هي كان ساعه المطر وكان في مش يعني ايه قلق وما اعرفش ايه، والنعجه ما لحستش ابنها، فهو ده السبب. اهو بيرضع الحمد لله. في نعجة طالبة هنا، النعجة الرحماني دي. حاليا بنت الكلب خايفة من المعزة. ودي برضو طالبة. طب انت معاك واحدة رايح سايبه رايحة التانية ليه؟ في اتنين طالبين سايبه رايحة التانية ليه؟ الصبحة دي طالبة، وراها الخروف اللي هو الجديد ده بتاعي. الخروف ده مسيطر شوية في المكان، وده التاني ده اللي ورا الرحمانة دي ده أقدم واحد في المكان. الحمرا دي طالبة، والحمرا دي طالبة، والصبحة فين؟ في واحدة صبحة، والصبحة اللي هي البيضة دي طالبة اللي هي دي، والحمرا دي، والحمرا التانية دي. احنا الحمرا دي احنا صيدناها، الخروف اللي جنبها دي صدى، والسمرة دي طالبة برضو، والخروف اللي هو الالبط اللي جنبها ده صدها برضو. وده احنا عايزينه يصيد واحدة عشان نعلمه، ده هيكون لسه اول مرة، ده اللي انا شاريه اللي هو اللباني لسه مكسرش ولا سن. ايوه ده بص بيجري ورا نعجة اللي هي البيضة دي. هنطلعها بره لان احنا لما بندخل بره لازم يكون معايا 2 أو 3 عشان يصدوا الكباش التاني، لان الكباش لما يدخلوا بيعملوا معركة زي ما انتوا شايفين كده. ما بنعرفش نصيد، لازم يكون معايا حد، يا اما اطلع النعجة اللي طالبة واطلع الكبش اللي عايزه يصيدها اطلعه بره. كل سنة وانتم طيبين.